سيداتي وسادتي، هذه الرحلة تمت تحت القيادة ديال هاد الشابة المغربية توريا الشاوي. بحال هكا دوا ال pilote الاسباني على توريا الشاوي، اول طيارة مغربية عربية افريقية اللي جات سايقه الطيارة من مالاغا الاسبانية حتى المطار تطوان. هادشي كامل والعمر ديالها غير 15 عام، يعني مازال دريه صغيره، مازال طفله، وجات سايقه طيارة وحده في عمرها 30 عام والعجينه ما تعرف تجمعها. توريا الشاوي راه ساق الطيارة في الاربعينات، يعني مازال الاستعمار الفرنسي في المغرب، يعني مازال اصلا المراة المغربية كتقلب على ابسط الحقوق ديالها، وتسوق الطيارة راه شي حاجة من وحي الخيال. وما تصوروش معايا الفرحة ديال والدي هذيك الوقيته وهما كيشوفوا بنتهم كتسوق الطياره. كي اختي تشوك عليا لحمي. لدرجة ان الركاب ديال الطائرة فاش شافوا توريا الشاوي لابسه ديك اللبسه ديال ال pilote كانوا كيعتقدوا باللي غير والدين ديالها لبسوا هذيك اللبسه، وتصدموا فاش قال لهم الربان ديال الطائرة باللي هاد البنوته هادي راه هي اللي ساقت بكم الطيارة من مالاغا حتى المطار تطوان. هادشي كامل راه ما